رسميا اخوتي، الخبر اللي كانوا تيتسناوه كاع المغاربه، طارق السكيتيوي ولا يشد المنتخب الوطني. لا شتي تقول اصاحبي؟ لا صاحبي، راه محمد وهبي راه هو اللي غيشد المنتخب الوطني. ويلي على محمد وهبي. وانا سمعت اخبار اخرى تقول باللي تشافي هو اللي غيشد المنتخب الوطني. ودابا هادشي كامل اللي كتسمعوا راه غير اخبار، غير rumeurs، غا اشاعات كما تنقولوا حنايا. اما شي حاجة sûre راه ما كايناش، كاينين غير اشاعات تيقولوا باللي ان وليد الركراكي راه ماشي هو اللي غيكمل، اشاعات. اما باش يقولوا لكم شي حاجة sûre، ما كايناش شي حاجة sûre. اللي تخرج شي حاجة exacte هي الجامعة الوطنية، تخرج بقرار، قرار باقي ما خرجش. كيفاش انت غتقول لي باللي راه هذاك ولا هذاك ولا هذاك؟ انت يقول لك اي influenceur تنسمعو تيقول باللي راه ها محمد وهبي هو اللي غيولي مدرب. منين جبتي الخبر؟ ماشي يعطيكش، تقول لك من داخل المنتخب الوطني وصافي. واحد الصحيفة قالت باللي راه كذا، فهمتيني؟ شي حاجة exacte ما كايناش. المهم راه دابا راه باقي وليد الركراكي هو المدرب، بما ان الجامعة ما خرجتش بقرار، وليد الركراكي راه باقي على راس قائمة المدربين ديال المنتخب الوطني المغربي.